Coach، كنعرفوا بان المنتخب الكندي يعني ما عنده حتى شي فوز في كاس العالم، بما انه هذه اول مشاركة ليه، وشفنا المدرب ديالو قال بانه بغاو يدخلوا للتاريخ، يعني بغاو يدخلوا لهذه المباراة المنتخب الوطني المغربي وياخذوا ثلاثة النقاط ويربحوا بها. وليد، يعني كيفاش غتكون، كيفاش كتشوفوا نتوما هذه المقابله؟ واش غادي تدخلوا باش انكم تربحوا المقابلة ولا غادي تحاولوا انكم تجيريو الماتش باش تخرجوا يعني على الاقل بالتعادل؟ ميرسي. لا، حنا غنديروا le même plan اللي كنديروا ديما. كندخلوا ديما باش نربحوا، وغنديروا غلط كبير ولا دخلنا باش ما نخسروش. هما بحال اللي قلتي باغيين يدخلوا في l'histoire ديالهم. بالنسبة لي c'est une des meilleures équipes، beaucoup d'intensité، beaucoup de jeunes joueurs. ما غاديش يخلونا نرتاحوا. نتوما بحال اللي قلتي باغيين يدخلوا في l'histoire، باغيين يهزوا les premiers points. حنا on va les respecter، عندنا بزاف de respect في هاد الفرقه، بحال اللي درنا مع كرواتيا، مع بلجيكا. اللي مهم حنا اللي كيهمنا مور هاد الماتش هي نكونوا في الدور الثاني، c'est ce qui est important. Mais ils courent beaucoup، beaucoup d'intensité، une équipe qui est libérée، ما خاسرة والو، encore plus maintenant. À nous d'être très intelligents باش نجريو هذا الماتش باش ندوزو. هذا الشيء اللي كيهمني. من بعد ولا بدينا كنفكروا بزاف في le résultat اللي خصنا، on va faire une grosse erreur. Mais on a اللي كنا بغينا حنا هو تكون عندنا كلشي في يدينا. هذيك les calculs ديال خصنا نربحوا من بعد نستناو يا اخرين ولا خسروا ولا، دابا ما عندناش فين نتحبعوا. عندنا الرباح والتعادل ديالنا، خصنا نجيبوا هذه النتيجه. من بعد كندا الصراحة غيجيو، الحق ما كيهمناش شنو باغا كندا، كيهمنا شنو بغينا حنا. هما c'est normal، tous les matchs كانوا باغيين يدخلوا في l'histoire، مع بلجيكا، مع كرواتيا. À nous de montrer qu'on mérite de se qualifier. السؤال ديالي عافاك وليد على les blessures، لا قدرتي تطمنا على الحالة الصحية ديال اللاعبين. شفنا الماتش الاخير بزاف اللاعبين خرجوا مصابين، كذلك l'ambiance داخل le groupe. كنعرفوا وليد ديما ما كيهضرش حتى كيسالي يعني الادوار النهائيه. باقي ماتش صعيب امام كندا، باقي ما درنا والو كما كتقول وليد. واش هاد باقي ما درنا والو وصلتيها بطريقتك للاعبين؟ شكرا. مور ماتش حنا عارفين شنو باغيين وحنا عارفين علاش جينا، on est motivés. الحق كنعرفوا من الكره، tant que l'arbitre ما صفرش وما تاهلناش وما درناش باش ندخلوا في l'histoire، ما درنا والو. الدراري عارفينها. دابا من بعد بحال اللي قلتي عندنا بزاف د les joueurs اللي ماشي 100%، عارفينها ملي جينا ال Coupe du monde. حق اللي فرحان، اي واحد باغي يلعب، اي واحد باغي يتقاتل. عندنا un groupe ديال 26 لاعبين واللي غيدخل غيتقاتل. من الحق الصراحة في الماتش بلجيكا كانوا بزاف الدراري لعبوا ماشي 100% de leur capacité.